لازم نكون عارفين أن تراث الكنيسة المدون باللغة العربية أو المترجم إلى اللغة العربية، سواء كان آبائي أو ليتورجي أو تاريخي أو قانوني، هو ذو أهمية بالغة، ولا سيما التراث اللي فقدت أصوله الأولى أو الذي لم يتبقى لنا منه سوى أجزاء أو شذرات قليلة. ومن هنا اهتم العلماء بمختلف تخصصاتهم بجمع هذه الكتابات العربية أو الترجمات العربية لهذا التراث في لغاته القديمة، وعملوا لها فهارس دقيقة وحصروها في كافة مكتبات العالم تقريبا. احنا هنا بنذكر المجهود الفائق اللي بذله الأب جورج جراف، تنيأ سنة 1955 ميلادية. ده كاهن ألماني عمل أستاذ في جامعة ميونخ في ألمانيا، ولكنه كرس حياته لدراسة المخطوطات العربية المسيحية. لاحظوا إن ده راجل ألماني، فكرس حياته لدراسة المخطوطات العربية المسيحية وعمل فهارس لها. وعشان الهدف ده ترك التدريس في الجامعة، وترك أيضا العمل الرعوي اللي كان بيقوم به، وعكف على دراسة المخطوطات العربية في مكتبات الفاتيكان وباريس ولندن. وبعدين جه إلى منطقة الشرق الأوسط لدراسة المخطوطات العربية عندنا. جه مصر وعمل فهرس لمخطوطات مكتبة المتحف القبطي، وعمل فهرس لمخطوطات المكتبة البطريركية بالقاهرة، ودي من أكبر مكتبات المخطوطات في مصر إلى آخره. جمع نتيجة أبحاثه في 5 مجلدات ضخمة باللغة الألمانية. عنوان هذه المجلدات هو تاريخ الأدب المسيحي العربي، مع ملاحظة أن الفترة من القرن العاشر للقرن ال13 كانت فترة ازدهار الأدب القبطي الديني المكتوب باللغة العربية في مصر، ولا سيما القرن ال13 اللي اهتم بنشر تراث الأقباط مش أقباط. عايزكم تلاحظوا حاجة مهمة، إن دايما بينطبع في ذهن أبناء القرن ال21 إن هم أفضل من أبناء القرن ال19، وأبناء القرن ال19 أفضل من أبناء القرن ال16. يعني كل ما القرون تتقدم، الإنسان كده في فكره الداخلي إن هو أفضل من السابقين، ودي معلومة مش مظبوطة. لأن الكتابات اللي أنا بقولها ديت كتابات ذات قيمة، ربما ترقى إلى مستوى أفضل مما كتب في النصف الثاني من القرن العشرين، إن هم كانوا أقرب إلى القبطية واليونانية مننا، فكان عندهم المصادر القديمة اللي بيعرفوا يترجموها. فحتى إذا ما كانش ترجم وذكر المصدر اللي بيترجم منه أو اللي بياخد منه المعلومة، إنما أنت لما تقرأ الموضوع اللي هو كتبه تقدر تعرف قيمة المكتوب.
أو أهمية المكتوب. بس ما ننساش حاجة مهمة، إن النكهة بتاعة كتابات القرون الوسطى تختلف شوية عن كتابات آباء الكنيسة في العصور الأولى. يعني مش هتلاقيها بمستوى كتابات أثناسيوس الكبير، مش هتلاقيها بمستوى كتابات كيرلس الكبير، ده أنا وجهة نظري الشخصية. إنما تظل كتابات قيمة مقارنة بما نراه اليوم.